طفل وحيد لأبويه استطاع أن يقهر الحياة. نشأ بين الفقر والعنف في ضواحي سانت بطرسبرغ، مقاتل سامبو على يد الجيش السوفيتي، ومن ثم مقاتل جودو. درس القانون وعرف قوانين الدولة ليصبح بعدها جاسوسا ورجل مخابرات منذ الصغر. لا يستخدم البريد الإلكتروني إلا نادرا، ولا يستخدم الهاتف المحمول حذرا. شهد بعينيه انهيار جدار برلين بألمانيا وانهيار الاتحاد السوفيتي بكامل عظمته. تسلق سلم السلطة حتى وصل لمنصب الرئيس، وحظي بأطول فترة حكم بعد جوزيف ستالين الذي وصلت فترة حكمه ل30 عاما. لديه أبناء لا نسمع عنهم في الحياة العامة، وزوجة سبق وانفصل عنها. كل ما هو ظاهر في حياته هي أحلامه لإعادة أمجاد روسيا. فقد وصف انهيار الاتحاد السوفيتي بأنه أكبر كارثة جيوسياسية في القرن العشرين. ومنذ عام 1997 انتقد مرارا توسع الناتو نحو الحدود الروسية. رجل لا يستطيع أحد تخمين ما في رأسه، فهو ينتظر حتى آخر اللحظات لاتخاذ قراراته. غامض ومرعب، البعض يجده رجلا عصاميا، أما البعض الآخر فيراه ديكتاتورا. في هذا الفيديو سنعرف كل شيء عن حياته، ولكن قبل المشاهدة نتمنى أن تدعموا مجهودنا بالاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. نشأ فلاديمير بوتين في مجمع سكني بمنطقة تتسم بالعنف في مدينة لينينغراد التي أصبحت فيما بعد سانت بطرسبرغ، وكان يتشاجر كثيرا مع الصبية الأضخم حجما والأشد منه قوة. كان بوتين جاسوسا في وكالة الاستخبارات السوفيتية KGB. بدأ مسار بوتين في السياسة في أوائل التسعينيات عندما عمل كأحد كبار مساعدي أناتولي سوبتشاك عمدة سانت بطرسبرغ آنذاك، والذي كان قبل ذلك أحد أساتذة بوتين في الجامعة. في عام 1997 دخل بوتين الكرملين كمدير لوكالة الأمن الفيدرالية FSB، وهي الوكالة الرئيسية التي حلت محل KGB، وسرعان ما عين رئيسا للوزراء. في ليلة رأس السنة عام 1999 تنحى الرئيس الروسي السابق بوريس يلتسين عن منصبه، وعين بوتين رئيسا بالإنابة. يحجب حياته المالية والعائلية عن الأضواء، وما نجد من معلومات عنه في أغلب الأحيان تكون مفلترة. حاشية بوتين من أثرى أثرياء العالم، ولكن بالنسبة لثروته فليس هناك معلومات مؤكدة. تقارير تقول 30 مليار دولار وأخرى 40 مليار دولار، ويتواصل التكهن ليصل إلى 100 مليار دولار. ولكن المؤكد أن بوتين يريد إظهار أسلوب حياة فاحش الثراء، فهو يريد أن يكون الأول في كل شيء. في 29 من ديسمبر عام 1999 نشر الموقع الروسي للكرملين رسالة من بوتين قبل توليه منصب الرئاسة بعنوان روسيا على أعتاب الألفية. مفادها كان نأيه عن الشيوعية، وهاجم القيم العالمية الجديدة غير الروسية، وأراد طرح إيديولوجية ليبرالية بمعايير روسية، والأهم أنه وعد باستعادة مكانة موسكو. فبعد هذه الرسالة بيومين عين فلاديمير بوتين رئيسا بالإنابة. فاز بانتخابات سهلة المنال في عام 2000، ووعد بصناعة نموذج روسيا المعاصر تكون ديمقراطيتها بمعايير روسية محلية تعرف اليوم اصطلاحا بالديمقراطية السيادية. عقل بوتين يرى روسيا على أنها قوة عظمى ظلمت، فهو يتجنب التاريخ السلبي للاتحاد السوفيتي.
هو مؤمن بوجود إهانة تاريخية تعرضت لها روسيا من الأعداء في الغرب، ومقتنع أنه بنفسه من سيصلح أخطاء التاريخ. فقد قال إن أوكرانيا دولة مصطنعة، ويرى أنها ديمقراطية تقترب من الغرب، وأنها تهديد لطموحاته. ففي ضم أوكرانيا لحلف الناتو خنق لعظمة روسيا التي يريد إعادة أمجادها. فأوكرانيا ثاني أكبر دولة في أوروبا بعد روسيا، واحتضان حلف الناتو لها يعني احتضانه لباقي دول الاتحاد السوفيتي سابقا، وهذا ما يرفضه منطق الدب الروسي. فهو يدعم الانفصاليين في جورجيا وأوكرانيا ومولدوفا وأذربيجان وكذلك دونتسك ولوغانسك، ويزحف بتحالفاته مع دول الاتحاد السوفيتي السابقة في آسيا الوسطى ويوسع نفوذه فيها. فإعادة أمجاد الاتحاد السوفيتي وعظمته أكبر طموحاته. فعندما استلم السلطة عام 2000 اعتمد لحن النشيد الوطني السابق للاتحاد السوفيتي لحنا لنشيد روسيا الاتحادية، وشعار النبالة للإمبراطورية البيزنطية الذي استخدمه الإمبراطور الروسي إيفان الثالث عام 1497 شعارا للدولة الروسية. تحقيق طموحاته يتجلى بإضعاف خصومه المعروفين، وهم الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية وحلف الناتو، وبخلق الخلافات في أوساط التجمع الغربي تبرز أهمية روسيا، مثل التدخل الروسي في الانتخابات الأمريكية عام 2016 لصالح دونالد ترامب، وصداقة بوتين برئيس وزراء المجر فيكتور أوربان، وخطواته الحذرة للخروج بأقل الخسائر، مثل ما فعل بالتدخل لإنهاء احتجاجات كازاخستان وسوريا لإنقاذ بشار الأسد. بوتين يروج لنفسه على أكمل وجه ويبرز صفاته القوية للإعلام. بوتين بنى جيشا قويا واحتياطات مالية ضخمة تحمي موسكو من العقوبات. الغريب أنه سيحتفل بعيد ميلاده 70 في أكتوبر 2022، فنهاية عمره تقترب وطموحاته بدأت للتو. فبموجب الدستور يستطيع الحكم حتى عام 2036. فما رأيكم متابعينا الأعزاء؟ هل كل هذا عظمة أم أنها ديكتاتورية؟ شاركونا بآرائكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل جرس التنبيهات لتصلكم كل المستجدات على قناة أشياء لا تعرفها.